بالله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحب نوضح حاجة، نحب نوضح معناتها علاقة فيصل الصغير ومايا التونسية أو سمية الجندوبي. باهي، نحب نقول حاجة، نحب نقول راوك الغناية ذيك اللي عملوها نتاع نبغيها وما نبينهاش، هذيك راهي معناتها الغناية هذيك هما لازم يكونوا هكاكا، هما لازم معناتها يكونوا متقربين من بعض. هذاك راهو كليب، هذاك راهو كليب، ما ثماش حتى قصة حب ما بين فيصل الصغير ومايا. وفيصل الصغير عرس سي معناتها، donc ما عادش تأولوا الحكاية. ولاد يرحم والديكم، ولاد يرحم والديكم، ما عادش تأولوا حكايتكم. نهار مصورينهم ياكلوا في بيتزا، نهار مصورين. بعدونا بعدونا، شبيكم شبيكم ولاد تصوروا في العباد وتبارتاجوا؟ شبيكم ولاد تصوروا في العباد وتبارتاجوا؟ اقسم بالله العظيم شيء يهبل راس. سيبوا العباد، سيبوا العباد، تشمك فيهم تشمك. هادي فيصل الصغير هذاك انسان معرس، راه انسان معرس فيصل الصغير. هادي فيصل الصغير تو بمرته، شبيك تحبوا تطلقوه مرته بالسيف؟ انتم تحبوا فيصل الصغير يطلق مرته ويرجع المايا. انت مايا غنت في عرسه وباركت ليه وقالت له برافو، وقالت له غنت له خلاني عاشق احلام ولا في غرام ولا المهم غنى لها، غنت ليه وقالت له برافو وفرحت ليه من كل قلبها. ومايا ومرت فيصل الصغير اصحاب طولوا، اصحاب بالكدا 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 بالكدا. ومايا هي اللي اختارتها له وقالت ليه خذها وعينك مغمضه معناتها. donc راهو معناتها راهو ما ثماش حتى قصة حب، معناتها علاقة عمل فقط، لا قصة حب لا قصة غرام لا قصة عشق لا قصة حتى شيء. donc ما عادش تهولوا الحكايات يا ولاد يرحم والديكم، يا ولادي ما عادش تهولوا الحكايات، يا ولادي يا ولادي ما عادش تهولوا الحكايات يرحم والديكم. يا ولدي يا ولدي، هذاك المغزى نتاع الغناية لازمهم في الغناية في الكليب هكاك يكونوا متقربين من بعضهم. هذيك قصة حب في الكليب فقط، لا ثم لا قصة حب لا حقيقية لا قصة حب تونسية جزائرية لا حتى شيء. وما عادش تخرجوا الأخبار هذه يرحم والديكم ويزوكم يزوكم. راهو بالرسمي، راهو بالرسمي، راهو اقسم بالله العظيم راهو راكم قاعدين تفسدوا في العلاقات ما بين تونس والجزائر. هي العلاقات فاسدة من قبل، تحبوا تزيدوا انتم تفسدوها بال polémique وبالحكايات هذه. يا ولادي يزيكم، يا ولادي يزيكم، يا ولادي يزيكم من الاخبار المزيفه والاخبار الكاذبة والاشاعات اللي طلعوا فيها. كل مرة نسمع اشاعة انا في تونس هذه، اقسم بالله العظيم شيء يهبل اصلا. ما عادش تطلعوا الاشاعات، انا نبات عليكم ودوركم وصلتوا تطلعوا اشاعه. ما زلت نلقى اي page مهبطه خبر اشاعه، راني باش نشكي به، راني باش نشكي بمولاه ولا مولاتها. راني نبات عليكم، ما عادش تخرجوا الاشاعات، ما عادش تخرجوا الاشاعات، راكم باش توصلوا لموصل خايب خلاص. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.